من أين هبطت تلك الحورية يا عمرو؟ ترى ما صلتها بأبي الجحجاح؟ لما يهتم الباعة في الدكان لمجيء تلك النسوة؟ لابد أنهن عائلة أبي الجحجاح، ولكني لا أعرف لأبي الجحجاح بنتا في هذه السن. ترى ما علاقتها بأبي الجحجاح؟ يا عمرو، كيف لي أن أعرف من أي البيوت تلك الغزالة؟ من الطارق؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. زوجك مروان هنا؟ تقصد أبي؟ أبوك هنا؟ ليس هنا. من أقول له حين يعود؟ قولي له عوف بن ميسم الدمشقي. سأعود إليه لاحقا إذا. أتريد أن أخبره بشيء؟ سأخبره بنفسي حين أراه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هذا وقد قال الله عز وجل: لا إكراه في الدين. وقال مخاطبا رسوله: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ يا إخواني، إذا كان هذا خطاب الله لرسوله وأنه ليس مكلفا بإكراه الناس على الإيمان وهو الدين الصحيح، فما بال أقوام يريدون حمل الناس قسرا على اعتقادات باطلة ليست من الإسلام في شيء، وتعارض القرآن والسنة وما كان عليه سلف الأمة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لقد أخبرتك، ما هي إلا مسألة وقت. لم أفهم، ماذا تقصد؟ هذه رسالة أمير المؤمنين، اقرأها وستعرف الخبر. تفضل يا ابن ميسم. على بركة الله. إذا موعد العرس الخميس المقبل إن شاء الله. إن شاء الله، على بركة الله. تفضل. فمن لم يرجع عن شركه ولم يقل إن القرآن مخلوق فاحملهم مثقين إلى عسكر أمير المؤمنين ليسألهم في أمرهم، فإن لم يرجعوا حملهم على السيف. لقد ذهبت الأمور إلى حيث الفتنة. يا لهول ما سيحدث. قلت لك من قبل إن أمير المؤمنين لن يعجب بكلام هؤلاء الزنادقة الذين يتسترون وراء الكلمات ليخفوا ما هم عليه من ضلالة. ولكن هيهات، ألن ترسل إليهم لإطلاعهم على كتاب أمير المؤمنين يا ابن مصعب؟ لم أجدني إلا مجبرا على ذلك يا ابن ناصر. الأعذار لا تبرر الأخطاء يا ابن معين. ليت أمي لم تلدني حتى لا أسمع أنك قلت ما قلت، موافقا أهل الضلال على ضلالهم. الطغاة المجرمون لا يعرفون إلا منطق السيف والنطح.
لقد قتلت نفسك مرتين يا ابن معين، مرة إذ خفت منهم، وأخرى إذ وافقتهم على ضلالهم. لا تقسو على أخيك يا ابن نصر. كلماتك حراب بين أضلعي، ونظراتك سهام في لواحظي. أنت تعلم أني أتحاشى رؤية ابن حنبل منذ عودتي إلى بغداد خجلا. لقد حملت في نفسي غما وفي قلبي هما حملاني على ألا أنظر إلى الرجل الذي أعرفه. هب كأنك هربت من أرض الله جميعا، فأين تهرب من الله؟ السلام عليكم. وعليك السلام. ما بك يا حنبل؟ أخشى أنها مصيبة يا أبتي. أفصح، ما وراءك؟ الوالي يا أبي طلب الإمام ليمثل بين يديه. ألم يطلبه من قبل؟ ما الذي استجد؟ ليس الإمام وحده يا أبتي، إنما الوالي استدعى جميع علماء بغداد. يجب أن نذهب لأطمئن على أحمد. هيا بنا. يا أبي. سمعتم كتاب أمير المؤمنين وعرفتم طلبه. من لم يقل إن القرآن مخلوق فسيحمل إلى عسكر أمير المؤمنين مشدود الوثاق، فإن لم يؤب إلى رشده ويتب إلى الله عن سوء اعتقاده كان السيف. فماذا قلتم؟ ما الذي استجد أيها الوالي حتى يأمر أمير المؤمنين بذلك؟ ألم يسمع أقوالنا في المرة السابقة ويكتب علينا إقرارا بما نعتقده؟ أمير المؤمنين لم يرضه قولكم ولم يقنعه جوابكم. إن من يقول مثل تلك المقالات الشنيعة من نسبة الصفات إلى الله والقول إن القرآن قديم مثل الله لا بد أن يتوب عن شركه ويرجع عن ضلاله وأن يشهر به، وإلا فعتابه السيف. أيها الإخوة، من عاد عن مقالته في القرآن كتبنا إقراره بذلك وشهرنا أمره بين الناس، ومن أبى فسنرسله مقيدا إلى أمير المؤمنين. إذن هو إكراه يا ابن مصعب، إما أن نقول مقالة المعتزلة وإما أن نقتل. ليس القول قول المعتزلة، إنما قولة الحق الذي اختاره أمير المؤمنين. وإذا على رسلك أيها الأمير، إنما نحن طوع أمير المؤمنين ولا نملك أن نغير من الأمر شيئا. يا أبا عبد الله، الأوامر واضحة، الحل بأيديكم أنتم لا بأيدينا، فإما أن تطيعوا ولي أمركم أو تنتظروا منه ما توعدون.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما الذي أتى بك إلى هنا يا صالح؟ جئت مطمئنا على أبي. وهذا ما دفعنا للمجيء إلى هنا. قل لي، هل من أخبار؟ ما زالوا عند الوالي، ولا أحد من الجند يعرف ماذا يجري في الداخل يا عماه. يا أبا عبد الله، لم يبق غيرك وغير ابن نوح والقوارير والسجادة. أما الباقون فقد نزلوا على رأي أمير المؤمنين وقالوا إن القرآن مخلوق. أريد الآن أن أسمع قاطع جوابك. أعوذ بالله أن أبيع ديني بدنياي يا ابن مصعب. أما أنا فأقول ما قال الله: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. قد يخرج بعضهم من دائرة الضلال لأنه قد دخل دائرة الإكراه. إنه أمر أمير المؤمنين، وأنت تعلم أن طاعة ولي الأمر من طاعة الله ورسوله. أليس هذا ما تعلمه في دروسك لأهل بغداد؟ نعم أيها الوالي، وأعلمهم كذلك أنه لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، إنما الطاعة في المعروف. لا فض فوك يا أبا عبد الله. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. أيها الإخوة، أبقوا على أنفسكم، فليس لكم خيار في أمركم. بل نملك الخيارة يا ابن مصعب، إما حياة بطاعة الله وإما موت على طاعة الله. يا أبا عبد الله، إني ممهلكم إلى الغد لأبرأ أمام الله من خطيئتكم. ارجعوا إلى أنفسكم وانظروا فيها بما تفعلون، فإما أن تلين رؤوسكم وتقروا بما أمر أمير المؤمنين، وإما القيود لتبلغوا بها من بيده أمركم ومصيركم. أيها الحرس، خذوهم إلى السجن. يا شيخ، أخبرنا بما حدث معكم في ديوان الوالي. لم يتركونا إلا بعد أن قلنا إن القرآن مخلوق. وأبي ماذا حدث له؟
أيرهبنا سجن أم تفزعنا نار الله يا أبا المغيرة؟ أما منهم فلا. ولكني خائف من نفسي يا ابن حنبل. كيف هو خوفك من نفسك؟ اليوم وأنا أرى خيرة علماء بغداد وشيوخها ممن كنا نتعلم منهم ونأمل الخير فيهم يتساقطون في القول بخلق القرآن وينزلون عند طلب المأمون. انتاب نفسي الخوف والقلق. أيعقل أن أفقد رباطة جأشي كما فعلوا؟ أخاف أن يضعف إيماني فلا يثبت أمام ترهيبهم. منذ متى كنا نعرف الحق بالرجال يا ابن نوح؟ إنما تعلمنا أن نعرف الرجال بالحق، ولو أنهم صبروا حتى يقضي الله أمره لقضي إليهم جزاؤهم وأوجس المأمون منهم خيفة. ولكن لما أجابوا وهم أئمة الهدى وعيون الناس اجترأ على غيرهم. من كان يصدق أن ابن أبي مقاتل وابن الهيثم ويحيى بن معين سيقولون تلك المقالة الشنيعة؟ ابن معين؟ أجل، أولم تكن تعلم؟ الله أعلم بعباده، وإنا لنطمع أن يغفر الله لنا خطايانا وما أكرهنا عليه. تعلم يا ابن حنبل، أخشى أنه لم يبق من علماء أهل السنة والجماعة إلا أنت ومن كان معك. يا ابن نوح، إن كنت وحدك على الحق فأنت الجماعة، ولا يضرك كثرة المتساقطين. الشدائد تكشف معادن الرجال، وإني ولا أزكيك على الله أحسب أن معدنك سيصمد أمام هذه البلايا، فلا تبتئس وستذكر ما أقول لك. هيا يا صالح، هيا لتخرج إلى صلاة الجماعة، ثم تذهب لتنظر إلى ما قرر الوالي في شأن أبيك ومن معه. أتظنين أنهم سيطلقون سراحهم اليوم يا أمي؟ إن شاء الله. لا تيأس من رحمة ربك. إن شاء الله. هيا يا صالح، هيا. السلام عليكم يا سيدي. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. كيف تسير الأمور؟ الحمد لله على خير ما تشتهي يا سيدي. هل جاء إليكم اليوم بمساجين جدد؟ أجل يا سيدي، ثم 4 أسماؤهم أمامك مكتوبة. أحمد بن حنبل. أيعقل؟ الله أكبر. كيف؟ ما سبب دخوله السجن؟ أيها الناس، من أراد منكم المجيء فليتبعني، فإني ذاهب إلى ديوان الوالي.
ولن أعود إلا مع الإمام. وأنا سأذهب معك يا أبا بكر. كلنا معك يا أبا بكر. هيا إذن، هيا كلنا معك يا أبا بكر. يا قوم، من يذهب معي إلى دار الولاية؟ إمامكم ابن حنبل في السجن وبحاجة لمناصرتكم. هيا هيا. أرجو أن تكونوا قد عدتم إلى رشدكم وقدمتم طاعة ولي أمركم على أهوائكم، وحذوتم حذو من سبقكم من علماء بغداد وفقهائها. لقد جرد أمير المؤمنين سيفا لن يغمده حتى يتيح برأس كل ضال متقول عن الله خارج عن الملة. أيها الخارجون، اتقوا الله وأطيعوا ولي أمركم. لقد منحتكم من الوقت ما ليس لي بحق، رأفة بحالكم وطمعا في هدايتكم، فليس والله وراء ذلك إلا السيف لمن أبى وعصى، كما قال أبو عبد الله الأرمني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما الخبر؟ ليس عندي علم، فمنذ قليل وصلت. رأيناهم يدخلون إلى الديوان ولا ندري بعد ما الذي حصل. ما رجاؤنا إلا رجاء سيدنا يعقوب، فعسى أن يأتينا بهم جميعا إن شاء الله. أما أنا فأرجو ألا يخيب ظننا بأبي عبد الله كما خاب في علماء بغداد وشيوخها، فوالله لو أطاعهم ابن حنبل وتبعهم في مقالتهم سيتبعه أكثر أهل بغداد. آمالنا معقودة بعد الله على آخر رجل نتوسم فيه الحق والخير. أرجو ألا يسير في ركاب الطغاة وينزل على رأيهم. إن أجاب الخلق جميعا المأمون في ضلالهم فلن يجيبهم ابن حنبل يا عم. إن شاء الله يا صالح، إن شاء الله. سجادة، تقول إن القرآن مخلوق؟ أجل. وأنت أيها القواريري؟ أجل. وأنت يا أبا عبد الله؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأنا أعلم أنك رجل مأمور يا ابن مصعب، ولا طائل من كلامك في هذا الأمر، ولكني أريد أن أقول لك إن وهبتني عمرا فوق عمري فلن تسمع مني إلا ما قلت آنفا وإن تخطفني الطير. يا ابن حنبل، أتعي ما تقول، إنك بذلك تلقي بنفسك في التهلكة. بئس العيش أن يحيا جسد ابن حنبل ويموت دينه. أي دين تتحدث عنه؟ أذهب عقلك؟ إنك على ضلالة إن كنت لا تدري. على رسلك أيها الأرمني. يا ابن حنبل،
فرصة أخيرة فيها فكاك رقبتك من النطع والسيف. لا أملك لك بعدها نفعا. لا تملك لنفسك ضرا أو نفعا حتى تملك لغيرك. أنتم تنفخون في الرماد يا ابن مصعب، فامضوا حيث تؤمرون. وأنت يا ابن نوح؟ يا ابن مصعب، ليس لابن نوح أي قول بعد قول إمام بغداد قاطبة. يا أبا الجحجاح، أطلق سراح القوارير وسجاده، وخذ هذين الضالين وجهزهما كما أمر أمير المؤمنين للخروج إلى طرسوس لينظر في أمرهما. ستدفعان غدا ثمن ضلالكما وجرأتكما على أمير المؤمنين. لقد ثبتا على موقفهما. الحمد لله الذي ثبت ابن حنبل وابن نوح. ما تزال أمة محمد بخير. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! سأخرج مع الإمام إلى طرسوس. وأنا سأخرج معك يا أبا بكر. دعونا نتيقن أولا إن كانوا سيسمحون لكم بالخروج معهم أم لا. سنخرج رغم أنوفهم، وليعلموا أن للحق رجالا وإن كانوا قلة. هيا يا رجال، هيا هيا يا رجال، هيا. صالح، أبوك لن يرضى عن خروجك معه. السفر شاق عليك. أو أترك أبي يخرج وحيدا في هذه المحنة يا أمي؟ وما الذي تستطيع أن تفعل من أجله؟ أستطيع أن أبقى معه. أبي أبصر الحق وثبت عليه وهو ليس متهما. ولكن ماذا يا أمي؟ إنهم يزعمون أن أبي لن يعود من هذه الرحلة أبدا. أتسمعين؟ لن يعود. ذلك إفكهم. لا تخف يا ولدي، الله خير حافظ. قاتلهم الله. ماذا يريدون من رجل وهب حياته للعلم وتبصير الناس بدينهم؟ لقد ترك لهم شؤونهم وما يريدون من هذه الدنيا، فلما يخوضون فيما ليس لهم به علم، بل ويكرهون الناس على جهلهم وضلالهم؟ أيقتلون رجلا أن يقول ربي الله ويحملونه إلى طرسوس موثقا بالحديد؟ حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. صالح، صالح، سأذهب مع أبي أينما ذهبوا به. أتسمعين يا أمي؟ أتسمعين؟ كما تشاء يا ولدي، ولكن احرص على نفسك. لا أريد أن أخسركما معا. ليس لي بعد الله سواكما يا ولدي. إذن فقد أصر ابن حنبل وابن نوح على ضلالتهما. غدا سيداوي عنادهما سيف أمير المؤمنين إلى جهنم وبئس المصير. أتعرف ما الذي أغاظني أكثر من ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ هناك شيء آخر؟ ما فعله الخزاعي. لكم وددت لو حملوه إلى أمير المؤمنين حتى يقطع رأسه المليئة بالغرور. ابن نصر ابن مالك الخزاعي
كان جده أحد نقباء دولة بني العباس، لولا ذلك لقطع رأسه. أمير المؤمنين الآن لن يبقي عهدا إلا لمن دان بما يعتقد من الحق، وسيأتي يوم يدفع فيه ثمن غروره. لا تستعجل يا أبا عبد الله، لا تستعجل، فلكل شيء ميقات. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول. ما الذي يجري يا مروان؟ كلام هنا وآخر هناك. هذا ما حدث يا أم فوز، هذا ما حدث. سبحان من بيده أجال عباده. شفاه الله. لكنه ما زال شابا، لا حول ولا قوة إلا بالله. يبدو أنه كان نائما فوق سطح البيت، فخر به السطح دون أن يدري، وأظن أنه لن ينجو منها إلا أن يشاء الله. يا لتعاسة طالعك يا بنيتي. هذا قضاء الله وقدره يا أم فوز، وعلينا التسليم به. أتخبرها أنت أم أخبرها أنا؟ لا، أخبريها أنت. لا أحد يستطيع إخبارها بهذا الخبر غيرك أنت. كما تشاء يا مروان. اسمعوا أيها الإخوة، قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت، وأنتم اليوم سادة الناس والموكلون على شؤونهم. اسمعوا يا أبناء العباس عم الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. أنا عبد الله المأمون بن هارون الرشيد، أوصي بالخلافة من بعدي إلى أخي محمد المعتصم بن هارون الرشيد. ألا فليبلغ الشاهد الغائب، واحذروا الدنيا أن تفتنكم عن طاعة خليفتكم وولي أمركم. الله الله في المعتصم، الله الله في المعتصم. أسمعتم يا أبناء العباس؟ أجل يا أمير المؤمنين. لن أغير طبعي ما نبض عرق بدمي، هكذا جبلني الله. أرى الظلم أمامي وأسكت؟ لا والله، لا والله لن يكون. ليتهم أخذوك مع الإمام أحمد أو بدلا منه، وأراحوني من جدالك وغبائك. ليتهم فعلوا ذلك يا أبي. ما بكما تتناوبان على فعل السوء. ألا ترين ابنك؟ إنه مصر على غبائه. تعسا لك من أحمق. أي تعس أكبر مما نحن فيه. نرى الظلم يرتع بيننا ونؤاخيه. يا عمرو يا ابن أبي، أنا لست ضدك. كلنا أغضبنا ما جرى لأبي عبد الله، ولكن هذه أوامر الخليفة ولي أمرنا، ويجب علينا أن نطيعها. ألا يسعنا ما وسع الناس. الناس؟ أي ناس تتحدث عنهم؟ من قال مقالتهم فظن نفسه قد نجا؟ إنما حال هؤلاء كحال بني إسرائيل حينما قالوا لنبي الله موسى عليه السلام: فاذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون. لا أدري من أين يأتي بهذا الكلام. وما ذكرت في كتاب الله مسطور. غبي، وسيبقى طوال عمره غبي. اغرب عن وجهي، اغرب عن وجهي، اغرب عن وجهي. أتدري ما نحن مقبلون عليه؟ لست أبالي، إني أتمثل قوله تعالى: فإنه ملاقيكم. إن لم يقتلونا هم متنا حتف أنفنا. لن يضيرنا شيء ما دمنا على طاعة الله. الحمد لله.
ربط الله على قلوبنا وثبتنا على طريق الحق. آمين. اللهم آمين. لو أنهم سمحوا لنا بالحديث مع أبي يا أبا بكر. أن يسمحوا لنا بمرافقتهم ذلك أمر يستحق الحمد يا صالح. وألهف نفسي على أبي يا أبا بكر. كيف تحمل ثقل هذه القيود طوال تلك الطريق؟ لا تبتئس، إنه أسد من أسود الله، ولن ينالوا منه إلا ما أراد الله. إن شاء الله، إن شاء الله يا رب. الزواج قدر يترصد أصحابه يا بنيتي، ويبدو أن الرجل قد بلغ مصابه مبلغا يا سعاد. الحياة والموت بيد الله، ولا يملك الإنسان ضرا ولا نفعا. لندعو الله أن يشفي الرجل. حنبل، اذهب واشتري كل ما تحتاجه عمتك العباسة. سأفعل يا أبي. عمتك الآن أمانة في أعناقنا بعد أن غاب الإمام أحمد، أفهمت؟ فهمت يا أبتي. السلام عليكم. وعليك السلام. وددت لو أنني رأيت الإمام أحمد قبل خروجه إلى طرسوس، ولكن بأي وجه ألاقيه؟ لقد ضربا لنا أروع مثل في الثبات على الحق. اللهم فرج عن الإمام أحمد وعن الشيخ محمد بن نوح كربتهما. اللهم آمين. لقد قضى الخبر مضجع أهل بغداد، ولم يبق بيت فيها إلا وكساه الحزن على ما فعلوه بابن حنبل. ويبدو أن ذلك لن يمر مرور الكرام. لا خير في ود لا يسل صاحبه سيفه للدفاع عمن يحب. التمس للناس عذرا يا أبا نصر، فهم وقعوا بين نارين: حب الإمام أحمد من جهة، والخوف من سطوة أمير المؤمنين من جهة أخرى. بل وقعوا بين الحق والباطل، وعليهم أن يختاروا مع أي الفريقين يقفون. ألا فلتعلموا أن سكوتنا على الباطل مرة يغري بنا السفهاء والطغاة. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين أحمد بن حنبل؟ لماذا تريده؟ أريد أن أراه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أحمد بن حنبل؟ لبيك يا أخي. قد اقتفيت أثرك من أرض بعيدة لأقول لك كلمة وأرجع إلى أهلي. تفضل. يا ابن حنبل، إنك وافد الناس، فإياك أن تكون مشؤوما عليهم، وإنك رأس الناس اليوم، فإياك أن تجيب فيجيبوا، وإن كنت تحب الله فاصبر على ما أنت فيه،
فإن ما بينك وبين الجنة إلا أن تقتل، وإنك إن لم تقتل تمت، وإن عشت عشت حميدا. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير المرسلين. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين أحمد حامي قمى الإسلام والحسن الحصين. حدثينا عن فتى شيبان ذي العزم المتين يعبر الأمصار في توق إلى الحق المبين. حدثينا عن فتى شيبان ذي العزم المتين يعبر الأمصار في توق إلى الحق المبين. ينهل الأنوار من نهر الهداة العارفين صالحا بالحق في وجه الطغاة الجائرين. حدثي